قبل بداية المقطع لا تنسى تحط like واشتراك بالقناة، واذا تريد تدخل ال giveaway 5 دولار، ما عليك انه تحط comment اكثر من مرة عادي، وبس خليكم ويا المقطع. okay، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم بمقطع جديد. اليوم جاي لعبة شاطحة، بدينا نسحق، لعبة شاطحة. تذكرون، اكيد شايفين لعبة تابز، واللي ما يعرفها نعرفكم بيها. لعبة تابز انه انت تحط جيش واللي ضدك يحط جيش، لازم تخلي استراتيجية بالجيش وتخلي الهجوم يمشي بالهجوم. okay، لازم تفوز على الخصم وهيجي. فزت. هنا أنا اكو ليفلات، 130 level باللعبة. اذا تلاحظون هنا كل مرحلة level عليها احمر، هاي اكو بيها monster، وحش صعب، يعني مو يكون انت ما عندك، لازم تجمع جواهر لما تدمره قبل يعني لا نبدي معركة. اسف على اي صوت خارجي، لان لازم افتح بنكة، لان تدرون حارة. هاي 130 level. صراحة يمكن خلصت بال 30 level، لان الباقيين كلش كلش اقوياء ومابات بيها وشخصيات مثل تابس الحقيقية. هاي تابز للجوال، لان ال PC الخاص بي السوق ما يعني واقف، ما يشتغل، يراد اسوي له حساب وما بي حال اسوي له حساب. اني وصلت 33، فافضل استراتيجية تفوز بيها حتى لو انت يعني بعدك صغير، تحط ال archer، مو ها ال archer العاديين، لا، الحمر. okay، والباقي تجيب العمالقة اغلى شيء، تحط هنا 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 هنا. okay، والباقي تجيب اول مطرقة. okay، يعني ما ادري اذا يعني الاسماء محددة. يا شباب، قولوا لي اذا تريدون هاي اللعبة نسوي عليها سلسلة. هذا الخصم، هذا الجيش مالته، والتحكم حلو مثل الحقيقية. اللي يعرف التابز الحقيقية وشايفها يعرف شلون طريقة المشي، يعني اللعبة كلش حلوة. هذا الجيش الخاص بينا، نشوف من راح يفوز بينا. okay، والله جان ينجلد الصراحة، بس انت ما راح تتوقع منو يفوز، انت وحظك الصراحة. هسه جاي نجلدهم بالعمالقة. حلو، ترى هاي لعبة شاطحة. اذا تكثر الكومنتات انه سوي سلسلة عليها، اسوي سلسلة واكمل باللعبة. فانا بين وقت ووقت اسوي العاب شاطحة، يعني ما اطلع على Clash Royale و Clash of Clans. وقريبا انتظروا فيديو قريب، ما بين باكر او عقبه ينزل لعبة يعني كلش حلوة، بس مشكلتها ما تنزل على الاندرويد. اكيد ان شاء الله انتم عرفتوها. هي من ما راح اقول من يا شركة على مود لا تخرب المفاجأة. المهم، هنا اكو شخصيات بالجواهر، كل ما تفوز ينطوك انواع جواهر. هسه هذا ب 12 الف جوهرة، هذا ب 12، هذا ب 14، هذا ب 16، هذا ب 20، اخر واحد، ماكو غيرهن. okay، هنا اكو اونلاين، انا سميت اي اسم WWE. نروح go نلعب ويا اي شخص اونلاين، نشوف انه هسه خصم، نحط له هذا الجيش مالتنا ونشوف اذا راح ندعسه او لا. يقول لك اصرف لي 5000 فلوس، احنا ما علينا 5000، غير عندك 75 ثانية. شوف هو الحد، والله صرف كومة. شنو هذا؟ تشقد غالي هذا، يحط لنا بس عمالقة هسه تلقى. okay، هنا عمالقة. والله تدرون راح ازيد العمالقة هيج، والباقي احط اهل المطارق. okay، هاي اهل المطارق. بعد شو نحط؟ راح احط فايكنج. okay، نحط الفايكنج هيج بالسرعة. يبقى لنا شقد؟ 700. شو نحط؟ نحط لهم مفجر هنا، مفجر هنا، نحط M16 هنا. هاي اذا كفى الفلوس، والله ما كفى. okay، نجيب الفايكنج نحطهم هيك. خلص الفلوس، يلا نقول go. خلينا نشوفه هو يقول go. okay، قول له بوح تشكيلته كله مدافع منجنيقات واسهم وناس صغار. شوفوا المفجرين، هو عنده مفجر. والله ما ادري، يمكن ننداس يا شباب، بس ولو احنا دعسنا بالبداية. الفايكنج والعمالقة منطلقين، بس يتبخرون. والله. ها انتهينا بقى. شوف العمالقة هسه ينتهون، لان كل ما صار ضغط مات واحد. بس ما دام ال archer متقدمين، والله المدافع انتهوا، المجانيق جاي ينتهون. okay، خلينا نشوف وخلنا هذا وهذا. والله يمكن فزنا، يمكن فزنا يا شباب، والله فزنا يا شباب، فزنا. حلو، طاني 150. الاونلاين ينطيك اكثر جواهر. okay، وهاي ينطيك والله فلوس، ما ادري جواهر، والله ما ادري هنا شنو الجائزة، اظنها جواهر، جواهر اي. بعدين نسحق جواهر، 500 جوهرة، فشي كلش حلو. وهنا اذا انت ضايج انت وصاحبك تقدر تحط جنود ما لا نهاية، فايكنج طول ال map، تنهي يعني مثلا هسه نسوي لكم خطة بالفايكنج ضد سراوين عمالقة، نشوف من يفوز، او ثلاث سراوات عمالقة، لان هذا عدد من الفايكنج مو سهل. شوفوا امتلأ الفايكنج. نحط الجهة اللاخ، نحط بالجهة اللاخ ثلاث سراوات عمالقة. okay، عمالقة، ونقول go. التشكيلة الزرقاء اغلى من التشكيلة الحمراء، ونشوف من يفوز. انا اتوقع الفايكنج لان عددهم مهول، انا اتوقع الفايكنج صراحة. okay، خلينا نشوف منو يجلد منو، نشوف منو يجلد منو. لو archer اكيد يفوزون ال archer، لان حيلقطون العمالقة بشكل مرعب. بس اوه، العمالقة دي يجلدون، والله فازوا العمالقة، والله جلدوا الفايكنج بثواني. والله العمالقة اقوياء مع انه هم رخيصين. okay، وانتهت اللعبة، طبعا 10 جواهر. هاي اذا هاي تلعب يعني على الونسة هم يعطيك جواهر، يعني فشي كلش حلو. تنهي الاستراتيجية هنا، طبعا الاستراتيجيات تنهيها، تسوي قد ما تريد، يعني هل قد مدافع okay ضد M16 هالقد. okay، شو دوس go. تشكيلة عشوائية ما ادري شلونها. اي، انجلدوا، والله المدافع اقوياء. حلو، يعني الشغلة مو بس انه tabs العادية، حتى يعني بالضبط نفس tabs الاصلية. اذا انتم متابعيها، واذا تريدون نسوي سلسلة اكتبوا لنا بال comment. وبس يا شباب، كان وياكم حسام. المقطع كلش حلو، اللعبة كلش حلوة، دا تمتعني بشكل خرافي. اذا انت ضايج او ما عندك نت تقدر تطب وتسوي level ات، تلعب level ات 130 level، فشي كلش صعب. انا بالقوة وصلت هاي ال 33، وبهاي الاستراتيجية تقدر توصلها. وبس شباب، اتمنى تنزلون اللعبة، هذا اسمها قبالكم. وبس، شكرا على المتابعة، بس مع السلامة.